هذا من كنت صغير. اها. والله العظيم. شلون؟ هذا اصلي. هيجي. هذا اصلي يعني. حلو. انا من كنت صغير انا كنت فلاح. حلو. احب الصراحة منك يعني. لا لا بالعكس. يعني هو هاي اللي تربيت عليه انا. وعيت للدنيا انا هيك. الله. شنو كانت المعاناة اللي تمر بيها بهذا احلى حياة كانت. صدق؟ والله العظيم. ماكو هموم كذا. ماكو ابد، كل شيء ماكو، كانت والله حتى الحياة حلوة كانت بوقتها. أه. والله العظيم. انت بالاصل فلاح يعني فلاح. تحصد شنو تسوي؟ احنا يعني انا وعيت للدنيا احنا عندنا بساتين. حلو. احنا كلتنا عندنا بساتين، قاعدين احنا بالراشديه منطقة زراعية، احنا كلتنا بساتين قيعان وزرع ونخل، فيعني انا عمامي وكلتنا هاي يعني هاي مهنتنا احنا. الفلاح اي. فهو كنت اطلع وياهم كنت صغير اني. تشتاق لهاي الايام؟ والله كلش مشتاق لها. صدق؟ والله العظيم كلش مشتاق لها. تروح تتواصل وياهم؟ اروح اي اروح، انا عندي بستان هناك واروح لها. حلو. بيتنا هناك بالراشديه بعده موجود. حلو. فاروح دائما اتواصل واشوف جميل. البستان والزرع. جميل. فاليوم اخذك ان شاء الله وياي. ان شاء الله ان شاء الله. قلبك.